السلام عليكم البنات، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم البنات؟ غادي ندير ال beignet وبغيت نشاركو معكم. انا عندي هاد الزبدة بلا عبار، هادشي اللي عندي هو هذا درتو، هذا كيلو ونص ديال الطحين. اللي بغيتي ديروا فيه حتى كاس نتاع الزبدة ولا جوج د المعالق، المهم داكشي نتوما اللي بغيتو. انا غادي ندير سنيده، عندي معلقه الملحة البنات، والخميره معلقه كبيرة، هو كيبغي الخميره، ونزيد البيضة البنات. ونعجنو عادي، ولكن كيبغي يدلك مزيان. غادي ندلك هاد العجينة مزيان. ونزيد الملونة البنات شوية باش كيجي عطي هاد اللون ديال البيني. ومن بعد ما دلكت العجينة هي هادي البنات مزيان حتى رجعت خفيفة العجينة، ما نخليوهاش يابسة تترجع خفيفة العجينة مدلوكه مزيان. وما غاديش نطلقى العجينة رقيقه بزاف، لا غادي نخليها غليظة شوية، باش كي على حساب الغلظ اللي بغينا حنا ديال البيني، بغيناه يجي غليظ بزاف غادي نخليو العجينة غليظة. المهم على حسب، انا بغيتو يجي شوية ملين، غادي ما نطلقش العجينة بزاف. مع العجينة البنات راه خفيفة، ما دلكت ما غاديش نردها رقيقه. وانا غادي نقطع غير بالزلافه، بغيت هاد القياس هذا، بغيتو يجي صغير عاوتاني على حسب. غير بهاد المغلقة راني قطعت كما قلت لكم، ما رقيقش، راه خليته غليظ شوية. وهذا اللي ما غاديش نصاوبو بداك المغلقة، غادي نخلي هذا غادي نعمرو. ومن بعد ما ساليت العجينة كلها البنات هي هذه، راه خمار دابا. خامر. ونقليه غير في المقله ديال الحرشه، حيت المقله ديال الحرشه البنات ثقيلة. والمقله ديال الحرشه البنات كتكون كبيرة، احسن مقلة صغيرة غادي نبقى غير بالجوج ولا بالوحدة. درت المقله ديال الحرشه احسن ما تشدليش الوقت. وما نجهدش البنات اللبوطه، غادي نخليه غير شوية على حسب باش يطيب على خاطرو. هانتوما البنات راه طايب على خاطرو يعني. غادي ندير هذا في سنيده. وكما قلت لكم هاد اللي عمرت هاد ال beignet هذا عمرته ب crème pâtissière هو هذا البنات. confiture ولا عسل ولا المهم اللي واجد في الدار، وندير له كاوكاو صافي ونحط. راه مفشفشه البنات، خفيفة عجينته كما قلت لكم، يعني ما نخليوش العجينة تكون ندلكوها مزيان حتى ترجع خفيفة باش كيجي حتى هو مفشفش. هو هذا البنات البيني ديالنا من بعد ما ساليناه هو هذا. من احسن البنات نصوبوه في الدار، يعني كيعطينا تبارك الله كمية كبيرة.